أوان سخران كوينكا زفتصم جبنن قصعتاتون زገልጸልና بدنب ዝተንትነልና አንቀጽ ናይ ኢትዮጵያ ናይ ገበን ሕጊ አንቀጽ 50 ካብ ንኡስ አንቀጽ 1 ክሳብ ንኡስ አንቀጽ 4 እቲ ናይ መጀመርያ ኣብ አንቀጽ 50 ንኡስ አንቀጽ 1 ተደንጊጉ ንረኽቦ ስክራን ከም መከላኸሊ ክለዓለሉ ዘይኽእል ኩነታት ኣሎ قتلت سب بشللتنت مكينات قوچو تخيل بستفعل من قد سب تقتل تقليها بزا بشللتنت تقصع على درجة تقصع على خامالتي زي اتقالاي درجة ناي صغرى بمنهم تأمر جبان كتفصم يحسو كايو اكد يبلكا علامة يبلكا كتفصم كم تخيل زخنة زين ناب عنكز 409 عن حدا يوسدنا مو اندحر دا حدث اب كل زي كونتات كوينو جبن فصيمو ن بابليك سيكوريتي توهيلو نناي حزب دحننت سنا امرخات سحتلو درجه كتبصح تقدخ ابز ساعاتو زي اتفصمو جبن نسخه كم ماينغو صريخه كم ماينغو يزلو